وقتاش كتكون ناقم على شي حد؟ لما كيكون احسن منك. باش نكونوا واضحين، خوتنا بعض الاخوان ديالنا ماشي كلهم، بعض الاخوان ديالنا اللي مرتبطين بالنظام الجزائري وبالخطط ديالو ما عجبهمش المغرب لان فيه امور ايجابيه اللي ما عندهمش هما. اليوم ما بقاش ممكن تكذب على الناس، لان وسائل التواصل والعلاقات بين الناس وكل شيء كيتفرش في البلاصه. الكذبه كتبان في البلاصه وصاحبها كيطيح المستوى ديالو وكيصبح عديم القيمه. ولهذا الجيران ديالنا جاوا من اجل التنافس الرياضي، خاصهم يتنافسوا رياضيا، والروح الرياضيه ما فيهاش الكذوب، الروح الرياضيه عاليه. جاوا من اجل المنافسه، بغاو يفوزوا بالكاس، مرحبا، يخدموا عليه. وراه شفنا الجمهور ديالنا كيفاش كيشجعوا. الكذب ناتج على واحد النقمه. وقتاش كتكون ناقم على شي حد؟ لما كيكون احسن منك. باش نكونوا واضحين، خوتنا بعض الاخوان ديالنا ماشي كلهم، بعض الاخوان ديالنا اللي مرتبطين بالنظام الجزائري وبالخطط ديالو ما عجبهمش المغرب لان فيه امور ايجابيه اللي ما عندهمش هما. فكتبقى ديك النقمه. ولكن ماذا تنفع النقمه الاخوان الجزائريين؟ راه خصهم يبنيو بلادهم. هادشي اللي كيشوفوه في المغرب وكيحاولوا يقلبوه يحققوه في بلادهم، وغنوليو كلنا بخير وعلى خير، وما يبقاوش يحسوا بالرغبه في الانتقام منا. اذا عوض ما يكذبوا علينا يخدموا بلادهم فقط. حنا هادشي اللي درناه لحد الان راه درناه بتضحيات ديالنا، ودرناه بالتخطيط ديال الدوله، ودرناه بتضافر واحد العدد ديال الجهود. يعملوا نفس الشيء ويخلقوا هذاك السياق في بلادهم، وحنا غادي نهنيوهم ونقول لهم تبارك الله عليكم. ولكن ما يمكنش لك تبقى تابع الجار ديالك كتكذب عليه، هو خدام وانت غادي تابعه بالكذب. الى متى؟ واحد النهار الشعب الجزائري غادي يفيق وغادي يقول ما هذا يعني. وراكم شفتوا الاخوان الجزائريين اللي جاوا عندنا للمغرب، يعني عجبتهم الاجواء وعجبتهم المدن وعجبتهم النوادي والملاعب وعجبتهم الحياه، وهذا شيء ايجابي. احنا يعني سعداء ان نستضيف لا ماشي فقط الجزائريين، التوانسه، المصريين وفرق افريقيا جنوب الصحراء كلها، وانهم يحسوا بالسعاده في بلادنا ويحسوا بان الظروف مزيانه. وحتى الشتاء راه جات معاهم، جابوا معاهم الشتاء وجابوا هذا الخير. حاجه مزيانه، ظروف مزيانه. الارضيات ديال الملاعب ديالنا استطاعت تحمل الامطار الغزيره وبقات صالحه، وهذا يدل على ان المقاربه اللي تبعها المغرب ناجحه وما كايناش في بلدان الجوار. وهذا الشيء ما خصوش يقلق الاخوان الجزائريين، بل خصهم يفتخروا به لاننا جيران وعندنا تاريخ مشترك.